يقول أنا والنفس دايم في تحدي، كذا أنا والنفس دايم في تحدي، أعاندها ولمشي في هواها، وعند البردة رجلي تصدي، لو أني قاصد حاجها وراها، وأعرف حدود جيراني وحدي، ولا أحب الخطأ وأدخل أحماها، ولا ألبس حاجة مهيبة قدي، أعز النفس وأرفع مستواها، أبي نفسي على عليا تعدي، أعالج علتي وأعرف دواها، أفك الهرسن وأحيانا أشدي، أعرف قياسها وأعرف مداها، ولا بيح لكل الناس سدي، أعرف البير أنا وأعرف غطاها. صحيح أن العمى يبغى مقدي، وأشوف الناس راحت في عماها. دكتور، وهذه قصتي والقول جدي، من أولها إلى آخر منتهى، أنا والنفس دائم في تحدي، عصيت إبليس لأن الله هداه. صح لسانك. ما شاء الله تبارك ما شاء الله عليك يا أبو عادل.